Salut les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم juste comme une autre vidéo. C'est ma deuxième vidéo هنايا في la chaîne. Merci beaucoup على les commentaires, على les j'aime, على le partage, على كل شيء. المهم ça m'a poussé زعما باش ندير لكم d'autres vidéos. En même temps بغينا بديتكم بالتالي بليطاب التالية juste pour la motivation كاع راكم عارفين. مي كاين الناس لي زعما مازالهم عاده مديرين وكاع كيما كنا كاع في البدايه زعما ايا قلت ندير لكم فيديو لا بروسيدور دو ا ا زد. هذه هي بون كونسيرنون لي زيتاب. لي زيتاب هي كاين 3 زيتاب اسونسييل. لي زيتاب عندنا premièrement كاين l'admission. mission هذه هي l'étape numéro 1. حاجة الزوجة سي CAQ. هذه الزوجة فوالا. و l'étape الثالثة هي البيرمي ديتود. ça veut dire الفيزا. هذه سي لا dernière étape. voilà. Bon, pour la première étape concernant l'admission, باش تجيبوها خاصكم تشوفوا قبل la spécialité تاعكم. bon تشوفوا la première étape spécialité. سمحوا لي على الكتابة انا شويه مع الكتابه ما نتفاهمش بيان. المهم تشوفوا la spécialité تاعكم وبلا spécialité تخيروا l'université, c'est-à-dire l'université. voilà. هنايا concernant les universités عندكم لو شوا بزاف. soit تشوفوا les universités اللي جايين في كيبيك اللي يكونوا الناس اللي عندهم ان نيفو مليح زعما في الفرنسي وكاع, والناس اللي عندهم نيفو مليح في الانجلي يروحوا يشوفوا لي زوتر بروفانس كيما باغ اكزومبل اوتاوا, كيما مانيتوبا, المهم لي زوتر بروفانس اللي يكونوا يهضروا اون انجلي. فوالا. بون هنايا باغ اكزومبل كيما انا راني دايره لونيفرسيتي تاع UQAM, كاين UDEM. هذه Université de Québec à Montréal, Université de Montréal. وكاين واحد اخرين تاني, كاين UCAC. المهم تخيروا نتوما اليونيفرسيتي على حسب لا سبيسياليتي تاعكم ميتو. حاجه واحده اخرى ثاني تشوفوا لي دوكيومون تاعكم, تشوفوا لي كريتير دادميسيون. chaque université عندها دي كريتير دادميسيون, وكل université تختلف على الاخرى, ماشي كاع كيف ماشي طالبين كاع لي ميم كونديسيون. كاين اللي طالبين لو تيست دو لونغ, كاين اللي ماشي طالبين. جو سي با انايا كاين في لي بوين ça veut dire le cursus تاعكم, كاين اللي طالبين كورسوس طالع بزاف. كاين كيما UQTR, Université de Québec Trois-Rivières. هذه لا ماجوريتي تقبل بزاف, بصح ديرنييرمون راها تطلب لو تيست دو لونغ. سمحوا لي شويه التليفون راه يبين شويه فلو مانيش عارفه ندير. المهم فوالا فوكس. فوالا. ديرنييرمون راها تطلب لو تيست دو لونغ, مانيش عارفه علاه, راها قاعده تصعب فيها كيما هكا. بون هذه بارابور لادميسيون. حاجه واحده اخرى ديروها, تشوفوا كاع لي ريليفي دو نوت تاعكم, تشوفوا لي ديبلوم, اي اتستاسيون عندكم دو بارتيسيباسيون, جو سي با نايا درتو ان ستاج, درتو هادو كاع تسكانوهم وديروا لهم تراديكسيون. بون قلنا بلي الناس اللي غادي تخير جو كرو تاع les autres provinces anglophones, je crois il exige traduction en anglais. المهم تقدموا كاع لي دوكيومون تاعكم, par exemple هنا لي دوكيومون هنايا غادي ديروا لهم traduction
بلس سكان تسكانوه. فوالا هذه هي. بون تزيدو معاها تانيك لو سي في، تكتبوا ان تري بون سي في ولا lettre de motivation هذه هي. وكيما انا درت في الUQAM طالبين ميم extrait de naissance المهم extrait de naissance en français طالبينه هذا تاني. هادو قاع تسكانوهم تردوهم اون فورما PDF ومن بعد ترسلوهم. نعاود نولي توجور لو شوا اللي درته انا في UQAM هنايا عندكم دو شوا، نجمو ديرو دو شوا. فوالا نجمو ديرو دو شوا. كاين الناس اللي يبغوا يديرو بكالوريا ويسيو يظهرهم في الميتريز يديروا واحد شوا بكالوريا واحد ميتريز. كاين اللي يبغي يقول لك راني باغي ندير ادميسيون دكتوراه وخايف لا ما يقبلونيش، يدير واحد شوا ادميسيون دكتوراه وواحد ميتريز. فوالا انسي دو سويت. هذا بارابور لادميسيون. ليطاب الزوجه هي تاع الCAQ. Bon, CAQ, ça se passe par deux étapes. Pardon. غير هنايا غير باش نولي لو تريتمون تاع لو دوسي هنايا في لادميسيون باش يردوا عليكم. هنا يتبدل ما بين الجامعه وجامعه واحده اخرى، كيما انا في الUQAM ان موا باش ردوا عليا. فوالا هذه هي. بارابور CAQ كيما قلت لكم ça se passe par deux étapes. l'étape الاولى L'étape là, c'est en ligne. Une demande en ligne. Voilà. Une demande en ligne. والزوجة demande papier. Voilà. الأولى ديروا une demande en ligne. الناس اللي ما يعرفوش CAQ c'est certificat d'acceptation au Québec. هذه هي. لا دوموند اون لين شي يجي فيها بون غادي تدخلوا تكتبوا في جوجل، تكتبوا نورمال سيرتيفيكا داكسبتاسيون كيبيك، تكتبوها في جوجل غادي يخرج لكم لو سيت اوفيسيال تاع لا دوموند، تدخلوا فيه vous présentez une nouvelle demande، تدخلوا في nouvelle demande. voilà nouvelle demande parce que كاين اللي رونوفلو لو CAQ تاعهم. après غادي يخرج لكم ان فورمولير سي دي زيتاب تفوتوا عليهم في هذاك لو سيت، تعمروا. كاين 12 ايتاب، تعمروا لي زانفورماسيون جينيرال تاعكم، تعمروا باغ اكزومبل لا دات نيسونس، لادريس، ناسيوناليتي اي تو. ومن بعد بون هنايا غادي ديروا انفو جينيرال بون نكتب باغ ابريفياسيون باش ما تجيكمش لا فيديو طويله اي تو. تعمروا لي زانفورماسيون جينيرال كيما قلت لكم لادريس اي تو. ومن بعد غادي تعمروا لاكومبانياتور ça veut dire هنايا الناس اللي متزوجين ولا باغ اكزومبل يبغوا يدوا ان ممبر دو فامي معاهم، تعمروا شكون باغي يروح معاكم اي تو soit seul soit avec des enfants. هذه هي. تعمروا لي زانفورماسيون كونسيرنون ليكول تاعكم اللي قبلتكم. هنايا غادي تعمروا لادريس تاع ليكول، غادي تعمروا لا دوري تاع ليتود تاعكم. المهم سا كونسيرن لو بروغرام ديتود تاعكم. هادو كاع تلقوهم في لادميسيون. هنايا في لي زيتاب تاع البيرمي دو ما نجموش نقولوا زعما شاك ايتاب زعما ايسونسيال على الاخرى باسكو سي لا سويت تاع شاك ايتاب من اللي قبلها. فوالا كيما هادو لي دوني تاع لادميسيون كاع تجيبوهم ليطاب اللي قبلها، كون ما تكونش عندكم هادي تاع لادميسيون كاع ما تنجموش ديروا لا دوموند تاع CAQ. هذه هي. وهنا تاني تعمروا لي droits de scolarité. المهم سي دي انفورماسيون على لو بروغرام. اون فوا تعمروا هاد لا دوموند اون لين غادي تبعتوها. كي تبعتوها من بعد بون غادي كي تعمروا كاع هاد الصوالح غادي يقول لكم ديروا اون كرياسيون تاع
كيما نقولوا لو نون ديتيليزاتور و لو مود باس اللي من بعد تولوا تسويفوا بهم لا دوموند تاعكم. هنايا ما تنسوش ديروا création mot de passe et nom utilisateur. Voilà. هذه هي كي ديروا هكا من بعد تفوتوا لو بايمون من بعد ديريكتومون بايمون مهم البايمون سوا بار كارت فيزا ولا بار ماستر كارد. هنايا لو كو غادي يطيح لكم 116 دولار. فوالا هذه هي. من بعد غادي كي تعمروا هادو ترسلوا لو دوسي تاعكم وكاع تقارعوا يردوا لكم اونلاين. من بعد غادي كي يردوا لكم اونلاين يعطوكم واحد لو فورمولير يرسلوه لكم اون بي دي اف. هذاك غادي تامبريموه. كي تامبريموه من بعد تعمروا بيه غادي ديروا لا دوموند اون بابي. تحققوا هنايا في لا دوموند اون بابي هذاك لو فورمولير plus admission plus les photos. Voilà. Plus les photos هادو غادي تبعتوهم par poste. نورمال سيرفيس تاع لا بوست تخلصوا عليه واحد 25000 ولا 30000 سي 300 دينار. تبعتوه ومن بعد تقارعوا باش يردوا لكم تانيك هما باغ بوست يجيكم لو سي كيو تاعكم. فوالا هذه هي لا دوري سا برون واحد 1 موا هكا. وي واحد 1 موا et demi. Bon, par rapport la troisième étape c'est le permis d'études اللي هو الفيزا. الفيزا الحاجه الاولى ديروا لا دوموند اون لين تكونوا ديجا مدبري لي غارون باغ اكزومبل لو بير لا مامون ولا خوك ولا اختك واحد منهم ولا زوج ما تكثروش لي غارون. هنايا كاين اللي يقول لك ندير خالي ولا عمي وزات ليبر. مهم الغارون تاعكم جوستيفيو مي جبتوا la capacité, c'est-à-dire la capacité financière تاعكم تبروفوها مي جبتوها. هذه هي. بون الاولى vous présentez une demande en ligne. من بعد تجيكم لا نوتيفيكاسيون تاع لا بيوميتري باش تطلعوا الالجي يصوروكم يدوا لي زامبرانت تاعكم. من بعدها يعطوكم لا دوموند تاع فيزيت ميديكال. une fois تجيكم لا فيزيت ميديكال تشوفوا ان ميدسان اللي يكون en relation مع الغوفرنمون تاع كندا وتاع البروسيدور هذه يدير لكم لا فيزيت ميديكال. بيرسونيلمون درت عند دكتور مجبر في ورنجايه في بلاطو درت عندها لا فيزيت ميديكال. من مورا هاد لا فيزيت ميديكال تجيكم لا فيزيت ميديكال فافورابل بلي تو تي بيان ما فيكم حتى مرض وتنجموا تروحوا. ابري هاد لا فيزيت ميديكال فافورابل تجيكم لا لتر كوريسبوندونس مهم. كي تجيكم هاد لا لتر كوريسبوندونس ما تقعدش بزاف وتجي من موراها لا دوموند دو باسبور. هي دو توت فاصون غادي كي تجيكم هادي سي بون عارفوا روحكم باللي كيما نقولوا 90% باللي سي بون غادي يعطوكم الفيزا تاعكم. هذه هي كي تجيكم لا دوموند باسبور سي بون بور لو مومون راهم دايرين لا دوموند باسبور. ترسلوا الباسبور تاعكم مع لو سيرفيس تاع فاست ميل ترسلوه غير من لا ولايه اللي يكون فيها ويرسلوه هما يبرون شارج كاع لو ترونسبور تاعها ومن بعد يعاودوا يرجعوه لكم. تخلصوا واحد 4700 هكذا كون فري اي بوي سي بون. فوالا هذه هي لا بروسيدور. جيسبر نكون فتكم. فوالا غادي نصور لكم هاد لاباج ونخليها لكم في لافين تاع لا فيديو اون سي جامي
هكا تكون عندكم une idée claire على la procédure. Merci beaucoup على les commentaires اللي درتوهم لي في الفيديو الاول. إلا عندكم quelques questions خلوهم لي باسكو لا فيديو اللي غادي تجي جايه ان شاء الله غادي ندير une vidéo spéciale على pour répondre à vos questions. خلوا لي كاع لي كيسيون تاعكم في لي كومونتير. هذه هي. ولا حقيتو تانيك كاش ايطاب اون ديتاي قولوا لي تانيك في لي كومونتير. المهم انا جو سويت بون كوراج بون كونساي لي نجم نبداه لكم غاردي توجور لو كوراج باسكو par rapport à mon expérience انا كنت ديجا درت 2 fois في كامبيس فرانس وما عطاونيش ما وصلتش ميم با les réponses ما عطاونيش aucune réponse aucune université. Bon c'est pour ça قلت pourquoi pas نشوف زعما هكا d'autres pays ولا دونك وانا l'idée تاع كندا ما كانش ميم با في راسي كنت دايره كاع بلي ندير هكا بلاد بعيده ولا المهم ما تحصل خير كاع وين كاين. Je vous souhaite bon courage à la prochaine inchallah. Bye bye.